شفت واحد شب الاخوة هذو يهضر على هذا الانسان اللي يروح مع مرته يقضي، ça dépend supérette ولا يعني في قش والولاد وكاع. قال لك هو يريح في الطوموبيل يكونيكتي وهي راهي تقضي، فهمتني كيف؟ علاه ما تروحش تلتها بدارك، تلتها بروحك؟ هيا قول لي انت، هذاك ما مرته راهي معاه، ماشي كذاك اللي يديها لدارهم، دير لها الرود، دير لها موتور تحرقو. كاين شي عباد يكون مع الزوجة نتاعو، لو كان يلقى مرا تبيع في محل يعاود يخرج ويخليها. والاغلبيه في العياد والمناسبات، هاك تعرف انت غير النساء يقضوا لداخل في la braderie، في هادو البلايص كيما ماسينيسا وكاع. يقول روح اقضي صوالحك وروح، لو كان يروح باك يضرب معاهم ما يشريش وما يحبش هذيك الفوضى تاع النساء وكذا ومنا. هذا ما كان تلقى قاعد برا يستنى فيها بالقدر وكاع. كاين حتى les grandes supérettes، ماشي هذيك supérette نتاع اللي تروح ليها انت، فهمت؟ ماشي هذوك صحاب الطروطوار ولا la gare وكاع. une grande supérette تدخل بال chariot تاعها والقدر، وهي على بالها واش تجيب وما تجيبش، وهو برا يستنى فيها تعمر. هذا ما كان، وكل واحد يسوق بغلو. روح التا بروحك، حتى هذه زدتو دخلتو فيها انتوما. لو كان نضرب ليك انت حضره في دارك ما عندكش.